وينك يا رامي؟ لاباس؟ شنو احوالك؟ يعني الحمد لله شيخ عندي. والله الحمد لله لاباس. شنو كنت في الغربة؟ والله صاحبي كنت في الغربة. يدي ترفس مشيت وجيت. اي هذا احكي لنا كيفاش مشيت وش عملت وشنو الجو غادي. ليه ما تفكرنيش؟ عليه شبيك؟ يا صاحبي النهار اللي مشيت فيه وقتها النهار صعيب كان علي. حصيله نهارتها هو يقابل بالثلاث، فهمت كيفاش؟ ايه. هي سيدك عندنا جارنا طفل ولد جيراننا معناتها عنده بسكلة BTT هكا باكو، فهمت كيفاش؟ لقيتها مركية فوق الفيراندا نتاعهم، فهمتني؟ هي قلت علاش يا رامي تمشيش تعمل عليها دورة بدل الجو. كان خطرت لي في مخي، مشيت هزيت البسكلة خرجت نعمل في دورة في الحومة. هنا هكاكا وجاتني فكرة أخرى، قلت برا نمشي نعمل كش على إيطاليا في ساعة ونرجع، فهمت كيفاش؟ كان خطرت لي الحكاية ذيك مشيت، فهمتني؟ ايش عملت يا سيدك؟ خطيت هزيت البسكلة ركبت deuxième troisième وصلت لسيدي منصور. انا وصلت للبحر ولك البحر تجمد تجمد يا ولدي، كي شافني انا تجمد فهم روحو لينا باش تعدى معناتها بالبسكلة. كو هاي سيدك مشيت البحر مجمد، هزيتك البسكلة دخلت deuxième troisième troisième بعديك quatrième وعطيتها في ال sixième، في ال sixième flèche. حصير وصلت للطليان في ربع ساعة. مقويك اش عندك في ساقيك يعطيك بازي؟ هادي مش في سقايا البسكلة تمشي هكاك، خويا نحرز له الجيران. هاي سيدك وصلت للطليان، فهمتني؟ هاك البسكلة قلت خنبيحة ما عنديش فلوس يا صاحبي. هكا اش عملت حسب رايك؟ عملت كيما هكا، مشيت جبت ورقة وكتبت عليها à vendre. هما ما طليان وفرنسيس يفهموا بعضهم، فهمت؟ à vendre يفهموها اللي هي للبيع، ما خاطر انا نعرف نحكي طليان فرنسي anglais chinois japon كل شي نحكي معك، فهمت كيفاش؟ اما هما معناتها ما يفهموش، فهمت؟ هيك علقت عليها à vendre. انا هكاكا في وسط السوق متاع الجمعة متاعها جيني واحد هو ماني، انا كي مشيت بالثلاث نلقاهم غاديك عندهم بالجمعة، ما الايامات تتقلب غاديك مش كيف كيف. هيك هكاك علقت عليها à vendre. جاني واحد قال لي تبيع حاجة، قلت له نبيعها. قداش؟ قلت له من الاخر على الاخر 3500. كبش في 3000. هي باش حكى معاك هو؟ تحكي معايا، ما نحكي انا طليان نحكي كل شيء. هيك وكبش معايا في 3000. هاي قلت له بروق عليك، هزيتك 3000. هيك مشيت خديت كعبة شارك ودي ناخذ بيه 6 سويق الرجال. يا ودي نهارات عظيم. هيك هاي سيدي كان نشري في كعبة الشارك، نشري في كعبة الشارك متعدي من بحذا. ما خديتش حتى هكا بسكوي تعدي بالشارك؟ ما عنديش فلوس وقتها، تي احمد ربي كي بعد البسكلة يعني. هيك وصلت يا سيدك ما عاد بحذا استاد، فمي كان نشري في كعبة الشارك. انا عملت هكا جغمة كعبة الشارك وتجي كورة قدامي، كي شفت الكورة الشبكة تنقبت، فهمتني؟ هيك العباد كلها ولا حالة فما هكا حالة فما، فهمت كيفاش؟ ولاو يقرقوا بي جا كورة معانا هكا، l'équipe هذيك تحب نكور معاها و l'équipe الاخرى تحب نكور معاها. قلت لها ما يا سيدي تو نكور معاكم، هزوا الجوكر اللي عنده الكورة تو انا معاه. حصيلو نهارتها مركيت 5 بونتوات من ال centre بالراس، الاول مركيته بالراس، فهمت كيفاش؟ والثاني بالراس والثالث بالراس والرابع بالراس وكلهم بالراس. هيك اما اقوى بونتوات مركيتهم حسب رايك كيفاش؟ هما 3 بونتو من الركنية، نوزع الركنية نخلط عليها ونمركيها. بالحق، فهمتني؟ حصيلو وريتها كي نشوط الكورة، كي نشوط الكورة في الشبكة تمشي الكورة والجول يمشي 37 كيلومتر للتالي. حصيلو ياخذوا ال train ويمشيو يجيبوا الجول يقعدوا يركبوه بس نكور انا معاه. كون هكاك فما واحد قال لي يخلي دار امك، كرست انا شنو قلت له؟ قال لي vaffanculo، فهمتني؟ vaffanculo بالطليان كلمة مشومة ما يعرفوهاش العباد، حصيلو اللي يعرفها توا مريقل. هيك وكي انا كرست جات قدامي الكورة، ونهارتها نهار الثلاث، نهار اللي مشيت فيه، اما. دينار ثلاث حصيلو. كي شت الكورة شتها في السماء، شتها بالثلاث هبطت الجمعة الجاية بالاثنين. فهمت كيفاش؟ قعدوا معلقين يستناو في الكورة الجمعة كاملة. هيك عملت هكا، عملت demi-tour وروحت على روحي. هيك وانا سيدك مروح وراسي دخل بعض، وقلت لازم نمشي نعمل قهوة. فهمت كيفاش؟ هاي سيدك هيك القهوة، نلقى قهوة هكا مش normal من برا، برام الواحد حاصيلو في وسط ديكور مش normal. هاي سيدك دخلت للقهوة ما نحكيلكش. اي ما عندكش فلوس تو انت. اصبر تو يجيك الحديث كيفاش دبرت الفلوس. هيك دخلت القهوة انا ما تعرفني نغني، فهمتني؟ عملت لهم ضربات راب وحطيت هكا تبقى وكل شيء، وحصيل ولاو يرميولي في الفلوس. لميت هكا الفلوس حطيتهم في جيبي وقعدت في القهوة. أنا قعدت هيك ونعرف في شيشة كبيرة، حسب لك شيشة قداش كبرها؟ قداش؟ كبرها 33 كيلو متر الفوق. الزح والله كيما نحكي لك. في وسطها 37 جبات، الجبات طوله 30 متر. شو اسمه المعسل يعبيو فيه بالبراوت، 4 رجال بالبراوت. حسب رايك الجمرش عاملينه الولع. شفت الولع كالتوزة عاملينها برسمي ولا تشهر وكا اللي مروح جيب aspirateur تمشي بال courant. فهمت؟ هيك هو مروح، هيك هو جبت هيك الشيشة وقعدت نشيش 24 ساعة وانا نشيش وما عملت لي شي هيك الشيشة. فهمتني؟ بالطبيعة أنا ممكن تعرف domaine ي في الشيشة مريقل. فهمتني؟ كاو ومن بعد فديت من الطليان، قلت نتعدى نعمل دورة على أمريكا. فهمتني؟ من أمريكا قلت نمشي نرجع للجابون. هاكا عملت دورة حول العالم وكل شيء. عليك البسكلة حقا ماني عاودت سرقتها. هيك هو كي سرقتها أنا قاعد طاير بيها في ال sixième. ها متعدي واحد بحذية بيرسيس قال لي نديشو، قلت له نديشو. هيك ديشت عملت وروحت من الطليان على بيرسيس. هي كيف ديشت وانتم تسوقوا فيها ولا كيف؟ لا لا هو وقف. فهمتني؟ وقفنا احنا في القصاص نتاع الحزام عنده في ايطاليا وهذيك. هيك هيك وانا كي احنا ديشنا. فهمتني؟ انا جيت نعطي فيه في البسكلة والاكستين لقاها ورانا. نزيد هاك الموتور وقلبت على روحي، قلت له تصبح على خير. وبعديك روحت رجعت للدار. هاني خمم تو باش نريد الوراق ونعاود نطلع. وشنو اجواء الصحراء غادي في ايطاليا؟ الصحراء الدنيا سخونة والمطرة تصب وما تحكيش. والله كيما نحكي معك. عرفتك الحفر اللي يجيو في الصحراء؟ هيك الحفر هذوك. مش فما عاصفة رملية زادا؟ لا لا فماش في الطليان. تحسب روحك الزح في تجمع في الزيتون في تونس. هيك يا صاحبي هيك وعاد تعمل زيد نحكي لك. Dédicace لشكون؟ في راس الربيع.